شاء الله غنشوفوا un examen régional ديال فاس بولمان session de rattrapage 2014. Donc chapitre c'est le premier chapitre dès le dernier jour d'un condamné. L'examen régional غتلقاو le lien ديالو في la description من تحت. C'est bon. Donc les questions ديال l'examen régional. مزيان باش تقدروا انكم تستافدوا اكثر ممكن انكم في كل مثلا كيستيون ممكن انكم توقفوا لا فيديو تجاوبوا عليها من بعد تشوفوا لا كوريكسيون. Donc, la première question كتقول en vous appuyant sur votre connaissance du paratexte, complétez le tableau suivant après l'avoir reproduit sur votre copie. Donc, le nom de l'auteur. Donc, le nom de l'auteur, c'est Victor Hugo. Donc, la thèse qu'il défend de l'œuvre, donc, il y a autre chose qui est عليها في الكتاب ديالو. Donc, c'est l'abolition de la peine capitale. Donc, la peine capitale تحيد ما تبقاش. Donc, l'abolition de la peine capitale. C'est bon. La peine de mort ou la peine capitale بحال بحال. Donc, ce passage, deuxième question, ce passage se situe-t-il au début, au milieu ou bien à la fin de l'œuvre? Donc, le passage واش راه كاين في البداية ولا في الوسط ولا في la fin de l'œuvre. Donc, بطبيعة الحال ce passage se situe بطبيعة الحال ما حدنا في le premier chapitre donc بطبيعة الحال في le début de l'œuvre donc début de l'œuvre. Donc, à quel lieu renvoie le nom Bicêtre? Donc, le nom Bicêtre, على من كيرجع؟ Bicêtre, بطبيعة الحال, c'est une présent. Donc, Bicêtre. Donc, renvoie à une présent. C'est bon. من بعد كيجي الاناليز دو تكست يعني الكيسيون ديال اللي عندهم علاقه بالكومبريهونسيون عندهم علاقه باللي لوسون دو لونغ وكذا. دونك لا troisième question كتقول quelle sensation produit l'idée de la condamnation à mort chez le narrateur le condamné. عندنا هنا لو مو كلي هو سونساسيون. سونساسيون كتعني انطباع يعني كنستعمل الحواس الخمس. دونك اش من انطباع ولا هذيك ليدي دو لا مور اش من تاثير اللي كيكون محسوس دونك مادي يعني شي حاجه اللي عندها علاقه ب تو سكي فيزيك تو سكي كوربوريل عنده علاقه بلو كور شي لو ناراتور يعني عند هذاك لو ناراتور ديالنا. بطبيعه الحال غنرجعوا للتكست غنشوفوا اي حاجه مثلا عندها علاقه بليفي ديال هاد ليدي سور لو كوتي فيزيك دو كونداني. دونك عندنا هنا toujours glacé de sa présence. Donc, أنني glacé قلنا immobile et courbé sous son poids. Donc, أنني بحال منحاني يعني الظهر ديالي بحال مقوس sur son poids. Le poids هو l'importance ديال ديك l'idée de la mort بطبيعة الحال. Donc, غناخذ هاد لي زيليمون كاملين. بويسكو عاوتاني هاد لا ريبونس ماشي ديالي جبتها من النص دونك نديرها اونتر غيومي توجور اي حاجه مثلا جبناها من النص اونتر غيومي. سي بون هذه لا سونساسيون. من بعد كيجي لا دوزيام كيسيون كتكون عندها علاقه باللو سونتيمون. هاد المره الشعور. كان سونتيمون cette sensation fait-il éprouver au narrateur يعني هاد l'impression اللي شفنا دابا اش من شعور عند لو ناراتور كتخلي انه يعاني منه يواجهه. سي بون ايبروفي هو كيواجه ولا كيعاني منه. دونك لو ناراتور éprouve un sentiment مثلا de peur ديال الخوف de terreur ديال الرعب. حتى نقدر نقولوا ديال الفزع يعني بوغور عاوتاني الرعب. ممكن نقول دو مالاز عدم الراحه انه لو كونداني ما مرتاحش.
عاوتاني دو torture العذاب الأليم، كاع هاد الأمور أي حاجة مثلًا كتمشي في هاد السياق راها مقبولة، ولكن ما غنكونش مثلًا لا joie ولا le bonheur ولا شي حاجة، لا بالعكس تمامًا. من بعد la 4e question كتقول la proposition suivante est-elle vraie ou fausse? Donc la proposition كتقول le narrateur menait une vie misérable et malheureuse même avant sa condamnation. يعني حتى قبل من la condamnation ديالو، يعني قبل ما يلقيو عليه القبض كان كيعيش واحد لا في اللي كانت ميزيرابل، دونك كان كيعيش واحد الحياة مأساوية بئيسة. بطبيعة الحال إلا رجعنا للتكست غنلقاو بلي c'est une proposition fausse، donc c'est faux. الحال من بعد la justification. Justifiez votre réponse en relevant une phrase dans le texte. Donc غنرجعوا l'autrefois. بالنسبة للاناليز du chapitre راني درتو في une vidéo يمكن ترجعوا ليها. Donc autrefois, car il me semble qu'il y a plutôt des années que des semaines, j'étais un homme comme un autre homme. Chaque jour, chaque heure, chaque minute avait son idée. يعني كل نهار كل ساعة كل دقيقة عندها ليدي ديالها، يعني كان عنده أفكار كتار. عاوتاني mon esprit jeune et riche était plein de fantaisie. Donc l'esprit ديالو التفكير ديالو كان عامر بالأفكار وكان ديما عامر بالرغبات، دونك كان كيعيش واحد الحياة سعيدة. عاوتاني c'était toujours fait dans mon imagination، ديما عنده لا جوا، ديما كيعيش في الفرح، ديما بحال عنده أيام عيد، ديما كيعيش العيد في جميع الأيام ديالو. دونك هنا هاد لا فراز هادي كلها غناخدها pour justifier la réponse ديالنا. Donc justifiez votre réponse. عاوتاني بويسكو هاد الكلام ماشي ديالي دونك غنديرو entre guillemets. Donc la 5e question كتقول le narrateur se trouve en présent. بصح montrez-le en relevant 2 mots ou expressions appartenant au champ lexical de l'emprisonnement. دونك هنا غنجبدو جوج الكلمات أولا جوج العبارات اللي كينتمي للشون ليكسيكال، يعني الحقل اللغوي ولا الدلالي ديال لومبريزونمون. لومبريزونمون هو الاعتقال ولا كتسمى عاوتاني ديتونسيون بحال بحال الاعتقال ولا السجن لومبريزونمون. دونك دو مو نرجع لو تيكست كاين بزاف ديال لي مو. دونك عندنا بريزون اللي هو السجن، عندنا كابتيف جو سوي كابتيف دونك راني ملقى لقاو عليا القبض. كاشو اللي هو الزنزانة. عاوتاني ممكن نقولوا هنا غري دو مون كاشو، دوك القضبان ديال الحديد اللي كيكونوا في الزنزانة، حتى هادو سو سون دي مو اللي qui font partie ولا qui appartiennent au champ lexical ديال l'emprisonnement. دونك كاشو بريزون. ممكن نزيد if، ممكن نزيد عاوتاني قلنا غري بكاشو. دونك يكفي جوج الكلمات أو جوج العبارات. جوج العبارات ممكن ناخد مثلا هنا، مثلا هذه c'est une expression mon corps est offert dans un cachot. عبارة ممكن ناخدها حيت هنا قال لي سوا دو مو سوا اكسبرسيون بحال بحال عبارة. Donc la question 6 كتقول malgré ses efforts le narrateur n'arrive pas à oublier sa condamnation à mort. Relevez dans le texte une comparaison qui le montre. Donc رغم الجهود ديالو انه كيحاول انه ينسى لا كونداناسيون ا مور ما قدرش ينساها. قال لنا باللي غولوفي دون لو تكست اون كومباريزون. دونك كومباريزون مقارنه اللي كتبين شنو كتوضح لنا باللي لو كونداني ما قدرش انه ينسى لا كونداناسيون ا مور ديالو. دونك نرجعوا لو تكست ونشوفوا لي كومباريزون اللي كاينين فيه. دونك غادي مثلا نقرا هنا غنلقى باللي عندي اون كومباريزون il est toujours là cette pensée infernale comme un spectre à mes côtés، بحال شي شبح في الجانب ديالي. دونك هذه سيت اون كومباريزون اللي كتبين لنا باللي هذيك ليدي ديما مرافقاه. عندنا اون اوتر كومباريزون كتقول سمال، يعني هاد ليدي كتخلط كوم ان غوفران اوريبل. غوفران يعني شي حاجه اللي كتبقى كتعاود غوفران. دونك هذه سيت اون كومباريزون. دونك ناخذ لا بروميير.
Donc le type de comparaison هو comme هذه هادشي علاش قلنا c'est une comparaison. عندنا une autre comparaison اللي قلنا هي se mêle comme un refrain horrible. Donc l'idée كتخلط comme un refrain horrible à toutes les paroles qu'on m'adresse. كتخلط مع جميع الكلمات اللي كيوجهوا ليا. بطبيعة الحال لو تيب دو كومباريزون في هاد لا كومباريزون الثانية نفس الشيء حتى هي كوم. بطبيعة الحال الكلام ماشي ديالي دونك غنديرو اونتر غيومي. Donc la question 7, le sommeil pouvait-il permettre au narrateur d'oublier momentanément sa condamnation à mort؟ يعني واش النوم كيسمح للو كونداني انه ينسى بطريقه مؤقته بطريقه لحظيه دونك للحظات واش يقدر ينسى لا كوندامناسيون ا مور ديالو؟ يعني هنا لا كيسيون غتكون وي ولا نو. Puis la justification de votre réponse en vous appuyant sur le texte. Donc la bonne réponse غتكون هي نو. انه النعاس le sommeil ne permet pas au narrateur ما كيسمحليش انه ينسى دوبليي مومونتانيمون يعني بطريقه اللي لحظيه la condamnation à mort. Donc هذه جاوبت على la première question. La deuxième question فيها la justification من النص. Donc ارجع النص نشوفوا فين عندنا هذا الامر. اش قلنا نو وما قلناش وي. دونك هاد ليدي قالنا بلي سو كول افيك موا او غري دو مون كاشو يعني كاينه معاه في لو كاشو تلتصق مع دوك لي غري. من بعد ايبيي مون سومي كونفيسيف يعني كتجسس عليه كتسلل في النوم ديالو كيكونش مرتاح فيه. عاوتاني وكتعاود تبان غوباري دون مي ريف سو لا فورم دان كوطو كتعاود تبان في الاحلام ديالو على شكل كوطو وسكين اللي قلنا il fait allusion à la guillotine. سي بون دونك كتبان عنده كتبعو في النوم ديالو اكثر من هذا كتبان في الاحلام ديالو. دونك النوم ما كانش كيسمح ليه انه ينسى لا كوندامناسيون ا مور كار l'idée de la mort كدير يبي سون sommeil convulsif انك كتسلل في النوم ديالو دونك كتبقى غادا معاه حتى في النوم ديالو. اي غوباري عاوتاني كما مكتوبه في النص غوباري دون سي ريف في الاحلام ديالو اللي كترافقوا طيله الحياه ديالو في لو كاشو. دونك كاين لا توناليتي دومينون دون لو تيكست. لا توناليتي هي كتقول لا توناليتي ولا كنقصد بها لو طون ولا نقدر تجي لو روجيستر ليتيرير. كاع هادو سو سون دي نو طون كاع هادو سو سون دي سينونيم ديال لا توناليتي. دونك لا توناليتي شنو هي لا توناليتي؟ لا توناليتي هي لو سونتيمون que l'auteur cherche à éprouver chez son lecteur. دونك الاحساس ولا الشعور اللي كيبغي لوتور من خلال لو رومان ديالو انه يولدو عند القارئ. يعني مثلا يحاول ان القارئ واش بغى يضحك واش بغاه مثلا يتعاطف مع شي حاجه واش بغى انه يحس بانه كيسخر من شي حاجه. دونك هادو سو سون دي توناليتي. دونك عندنا بزاف ديال لي توناليتي وعندنا 5 برينسيبال. دونك عندنا كوميك الا كان عندي شي حاجه اللي كتضحك. تراجيك يعني عندي لا سوفرونس لو مالور بلس لا مور يعني عندي ديستان فاتال. عندي باتيتيك هي عندي لا سوفرونس لو مالور لا بور اي حاجه و بلس لا بيتيي et la compassion يعني l'auteur cherche à éprouver chez son lecteur le sentiment de pitié انه بغاه يتعاطف بغاه يشفق مثلا على l'un de ces personnages. عندنا un autre ولا une autre tonalité اللي هي ايرونيك سو موكي دو كيلكان كنسخر من شي واحد ولا كنكريتيكي شي واحد. عندي اون اوتر توناليتي هي ليريك كنقصد بها تو سكي ريلاتيف او زيموسيون الانفعالات والمشاعر والاحاسيس وكذا. دونك بور ديفيرونسيي غير لو روجيستر تراجيك اي باتيتيك. باتيتيك كنلقى فيها لا سوفرونس لو مالور لا تريستيس لو شاكران كاع هاد الامور كامله سون لا مور يعني بلا لا مور. الا كانت عندي لا مور كنقول سي ان روجيستر ليتيرير ولا اون توناليتي ليتيرير تراجيك. سي بون. دونك هنا
كنرجع لو تيكست عندنا بزاف ديال لا سوفرونس، عندنا بزاف ديال peur، عندنا terreur، عندنا torture، لا سوفرونس مورال، physique، بلوس l'idée de la mort. دونك عندنا ان destin، عندنا واحد القدر. دونك فين كيكون عندي لو destin يعني الموت وكذا، كنتحول من لا tonalité pathétique لtonalité tragique. سي بون. دونك هنا عندنا ان طون tragique. وقال لي مثلا جوستيفي فوتر ريبونس، غنقول لي مثلا عندنا كونداني ا مور، عندنا ليدي دو لا مور، عندنا ليدي دو لا كونداناسيون ا مور. دونك هادو كلهم سو سون دي زيليمون كي فافوريز que l'auteur ديالنا a employé dans ce texte une tonalité tragique. Donc d'après votre lecture de l'œuvre ou de ce texte, croyez-vous que le narrateur mérite la peine de mort? Donc من خلال القراءة ديالك لهذا النص، واش كتعتقد ان لوتور كيستحق العقوبة ديال الإعدام؟ هذه لا بروميير كيستيون، يعني غنجاوب عليها بوي ولا نو. من بعد عاوتاني عندي جوستيفي فوتر بوين دو في باغ ان ارغيومون، جوستيفي لا ريبونس ديالي باغ ان ارغيومون. دونك هنا المصحح راه ما كيطلبش واش لا ريبونس ديالك صحيحه ولا خاطئه، واش متفق معاك ولا ما متفقش معاك، لا، خاص لا ريبونس ديالك تكون لوجيك. فين كنقول لوجيك يعني كنقصد بها الا قلتي مثلا وي، خاصك تعطينا ان ارغيومون بصح اللي كيمشي مع وي. ماشي نقول مثلا وي وفي لارغيومون ديالك في لا جوستيفيكاسيون ديالك نفهم منها انك راك ما متفقش. نو، هذه هو لو ليا لوجيك. هادشي اللي كيقلب عليه المصحح، ان الجواب الاول ديالك يكون متناسب مع لا جوستيفيكاسيون ديالك، ما تكونش متناقضه. اما الجواب ديالك واش متفق معاه متفق مع لو كوريكتور ولا لا، هذا ماشي السياق ديال هذا الجواب. متفقين؟ يعني تكون عندك اجابه صراحه، تكون تبان لك انت مثلا يقدر ما يتفقش معك المصحح، ولكن لا كانت الكتابه سليمه كانت لوجيك غتاخذ النقطه ديالك كامله. دونك غنديروا مثلا كيلكو بروبوزيسيون، كنقول اقتراحات، واي ريبونس لوجيك راها اكسبتابل، مقبوله 100%، تكون غير لوجيك. دونك مثلا الا قلنا وي، شنو غنقول مثلا؟ كار مثلا لو ناراتور كيستحق الاعدام كار الى commis un crime مثلا. مثلا الا قلت نو، نعطيكم كيلكو بروبوزيسيون على نو. مثلا الا قلت نو ما كيستحقش الاعدام، غنقول مثلا كار il reste مثلا le narrateur il reste un être humain. وعاوتاني بويسكو راه يلاه ارتكب لو بروميي كريم ديالو، يعني ارتكب الجريمه الاولى، يعني ما نكونوش مثلا قاسيين عليه لهذه الدرجه. دونك كو لو ناراتور reste un être humain، كو مثلا لا سوسيتي ولا لا جوستيس العداله دوا مثلا اتوني يعني خفف من لا بين دو مور، تعطي شي عقوبه اللي اخف من لا بين دو مور. lui donne وكثر هذا تعطيه الحق انه lui donne une seconde مثلا chance لا opportunité، يعني تعطيه فرصه ثانيه انه باش يكفر على الذنب ديالو ولا يصحح الذنب ديالو. opportunité pour corriger son crime. Donc هادو ce sont des propositions واي réponse كما قلت لوجيك راه مقبوله. Donc la réponse, la dernière question, Afwan. À votre avis, la peine de mort cause-t-il uniquement une souffrance physique؟ يعني في الرأي ديالك واش لا بين دو مور واش كتسبب فقط في معاناة جسدية فقط؟ جوستيفي عاوتاني votre opinion par un argument. بطبيعة الحال أنا غنقول مثلا نو. ضروري أول حاجة خاصني نقول هي نو ولا وي، واش متفق ولا ما متفقش بعدا، عاد من بعد نعطي لا جوستيفيكاسيون. نو دونك لا بين مثلا دو مور cause aussi une souffrance morale. مثلا dans le sens في اتجاه ولا في منحى أنه ou dans le sens où le condamné مثلا reste obsédé يعني تسيطر عليه واحد الفكرة ديال obsédé par l'idée de la mort، كيبقى كيفكر فيها وكيتعذب في الداخل ديالو، يعني كيتعذب موغالمون.
Donc هذه c'est une proposition ديال la question 10. ممكن نقول وي نعطي une justification اللي تكون logique. C'est bon. Donc هذه كانت la correction ديال l'examen régional فاس بولمان 2014. ان شاء الله نتمنى انكم تكونوا استفدتوا خديتوا معنا وقت مزيان في هذه la correction. Donc on se rencontre ان شاء الله à très bientôt.